في هذا الجزء هذا غادي نديرو تتمة الجزء السابق اللي هضرنا فيه على كيفاش نحددو معادلة مستقيم انطلاقا من جوج نقاط كتنتمي لذاك المستقيم. ثانيا هنايا غادي نحددو معادلة مستقيم انطلاقا من معامل موجي ديالو الكوفيسيون ديريكتور ونقطة كيمر من هذا المستقيم اولا كتنتمي لهذا المستقيم. فهم دونك جوج حوايج اللي كنحتاجو ناخدو كمثال. dans le plan rapporté un repère orthonormé OIG on considère le point A 2 moins 4. Déterminons l'équation réduite de la droite L passant par A et qui a pour coefficient directeur ou bien la pente moins 1 demi. On a donc في هاد الحالة عطاوني لي كوفيسيون ديريكتور هو ناقص واحد على جوج وعطاوني النقطة اللي كيمر منها اللي هي جوج ناقص ربعة. دونك حنا ديجا كنكون عارف كيفاش كتكتب معادلة المختصرة للمستقيم. On a l'équation réduite de la droite L et de la forme. دونك ديجا هي كتكون y كتساوي ام اكس زائد بي بحيث داك ام هو الكوفيسيون ديريكتور. هنا عطاوه ليا هو شحال هو ناقص واحد دونك كنمشي نعوضو. دونك ناقص واحد على جوج اكس وداك بي ما عنديش تنخليها هكاك مفهوم بقى بي. كما قلنا في الجزء السابق بي انطلاقا مناش كنحدو انطلاقا من نقطة كتنتمي لهاد المستقيم هذا. واضح بي اللي هو لوردوني ا لوريجين اولا الارتو بعيد الاصل. اون ان ا ابارتيان ا ال سينيفي كو دونك بما ان ا كنتمي يعني كاينه في ال يعني كتحقق يعني ان دوك لي كوردوني ديالها نقدر نعوض بهم هنايا وكتبقى المعادله صحيحه. دونك ايكغيك ا هي ناقص واحد على جوج اكس ا زائد بي فهم حيت هو قال لي كتمر من ال يمر من ا. دونك هنايا غادي تجيني ايكغيك ا. دونك ايكغيك ا نعوض بها هي شحال هي ناقص 4 و ناقص واحد على جوج مضروبه في اكس ا. اكس ا اللي هو شحال هو جوج زائد بي فهم. دونك ناقص 4 ناقص واحد على جوج هي ناقص واحد. دونك نديو داك ناقص واحد للطرف الاخر. دونك كتجي ناقص 4 زائد واحد هي ناقص 3. دونك بي كتساوي ناقص 3 وبالتالي كنكون لقيت المعادله المختصره المستقيم ديالي اللي هي ناقص واحد على جوج اكس وبي باش غنعوضو بناقص 3 فهم. دونك هادي راه يمكن سهله يعني كيكون عندي ديجا المعامل الموجي عندي وعندي نقطه كتنتمي باش كنحدد ديك بي. هذا غناخدو هنايا واحد التمرين تطبيقي. دون لو بلون menu d'un repère on considère une droite T de coefficient directeur moins 4 et une droite delta de coefficient directeur 2. اولا قالك détermine l'équation réduite de la droite D sachant que le point A appartient à D. دونك في هذه الحاله قالك انه تعطيني معادله مختصره مستقيم دي بحيث ا كتنتمي للدي. واضح وديجا دي عندي الكوفيسيون ديريكتور ديالو هو ناقص 4. الوغ دي في الاصل كيفاش كيتكتب هي y كتساوي ام اكس زائد بي وعطاونا هما الكوفيسيون ديريكتور قالوا لنا هو ناقص 4. واضح دونك الوغ دي كيفاش غيولي عندي كتكتب على شكل y كتساوي دونك عطاوني هو قلنا هو ناقص 4 فوالا. دونك يعني ناقص 4 اكس زائد بي. دونك هذاك معوضناه هما عطاونا قبل. دابا بقى لي هاد بي هذا اللي خصني نلقى. واضح دونك هاد بي خصني نلقى انطلاقا قلنا مناش من نقطه كتنتمي ليه وهما ديجا قالوا لي ان ديتيرميكواسيون ساشون كو لو بوين ا appartient à D. Donc on a A appartient à D. Donc شنو غادي نديرو دونك الوغ كو y a كتساوي ناقص 4 اكس ا زائد بي. واضح هنا نعوضو بلي كوردوني ديالها. دونك غتجيني y a قلنا كتساوي ليا ناقص 4 اكس ا زائد بي وغادي نعوضو. دونك شحال لي كوردوني ديال ا هما جوج وناقص واحد. دونك y a راه هو هما لي كوردوني ديالها هما جوج وناقص واحد. دونك شكون هو y a هو هذا هو الأورتو. دونك هو ناقص واحد تساوي ناقص 4 مضروبة في اكس ا اللي هو جوج. دونك نضربو في جوج زائد بي. دونك غتجيني ناقص واحد ناقص 4 في جوج هي ناقص 8 نردها للطرف الآخر تولي زائد 8 تساوي بي. يعني بي هي شحال هي 8 ناقص واحد دونك هي 7 وبالتالي المعادلة ديالي ديال دي شنو غتكون هي y كتساوي ناقص 4 اكس وقلنا شحال لقيناها البي هو 7 دونك زائد 7 وبالتالي كنكون لقيت المعادلة مختصرة مستقيم انطلاقا من المعامل ونقطة كتنتمي. بنفس الطريقة غتحدوا لي المعادلة المختصرة مستقيم دلتا ها هو المعامل الموجي ديالو عطاونا هو ناقص جوج الكوفيسيون ديريكتور سي 2 وقالنا ان نقطة بي راه كتنتمي لي هاي بي 0.5 كتنتمي للمستقيم دلتا. نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الجزء هذا ونتلاقاو في الجزء القادم ان شاء الله.